يعني المخلوقة ما تفصل لك كم روب، تشتري لك كم غرض، تحضر حالها مثل الخلق والناس لك ابو احمد. لك هي انت متجوز ثنتين، عندك ثنتين نسوان ومستعجل، شلون ما تكون عزابي، شو كنت عملت ها؟ خير البر عاجله. وبيناتنا اذا طالت المدة بكره بيكثر الاخذ والعطاء والسق والناء، لذلك رح اخذها بسرعة مشان اقطع القر. بيصير هيك يا ابو احمد، بيصير. ما بدك تكتب حفلة هيك من قريبه؟ حلوة حلوة كثير. بدك يعني صمت على اسكي بعد الشيبة يا معلم عمر؟ اخي قل لهم العيلة عندك خليهم يفهموا العروس. كتب الكتاب الخميس الجاي بيعزمونا كم زلمة، وانا من عندي بيجي باخذها على البيت. اذا عجبها يا دار ما دخلك شر، واذا ما عجبها هي من عندها وانا من عندي. شو مفكرة حالها نغنوغه لحتى تتدلل وتشترط؟ لك شو مفكر حالك شب انت يا ابو احمد؟ الله يرضى عليك. منيح قبلت فيك المخلوقه. من هلا عم اقول لك ها، فرد لي ايدك ولا سود وشي، لا تخلي العروس اللي علي وعلى حرمتي على الوعه. انا بعرف انه الحكي هذا مو من قلبك، لو مالك مالي ايدك مني ما بتتدخل. والله انت على سلامتك يا ابو احمد، بس يا اخي عيبك الوحيد ايدك ماسكه، ايدك ماسكه وبتحب النسوان. افرد لي ايدك شوي. لك مين ما بيحب النسوان؟ ها يا ابو قلبي شو حلوين حلوين. جينا على دياركم، جبنا البدر لقبالكم، صلوا على سيدنا النبي، قولوا يخزي العين، بهدية لازم تشوفوا حالكم. ويا ميت أهلا وسهلا على عيون الكحلة، ونحن وعروستنا حبايب، هي الدعوة بيرخص لها. أوها وامشي دقة دقة، يا صنوبر منقة، كل الفرحات كذابة إلا فرحتنا من حقها. تفضلوا يا جماعة، تفضلوا يا ميت أهلا وسهلا، تفضلوا. أهلين وسهلين، تفضلوا تقبريني. أهلين وسهلين يا ميت، أهلين. الله بنركض إلهي بالأفراح يا ميت. الله يبارك فيك، أهلين مسرور يا ميت، أهلين وسهلين يا ميت، أهلين. عقبال عندكم. تقبريني، ناوليني هالكرسي من عندك. شو شايفتكم قاعدين وكاملين انت وياها وياها؟ وهيبة يا شفيقة، روحوا هاتوا الدربكة وخلينا نغني وندق ونحرك القعدة شوي. يو على عيني، هذا هو الكلام المزبوط تقبري قلبي. سعدية غني لنا مشوب بدي بطيخة. ايه لا ايوه هي ملينا منها. سعدية غني لنا يا بياعين العنب احلى. ايه لا انا من رايي تدعينا الحجة نعيمه شي دعاء من تم الطاهر، اصوب واحسن. شو جايين على ختمه ولا على بسملة ولا على مولد لك فاطمة؟ خدي امسكي سعديه. إيه لا تقبريني، ما حذرتي، انت وضوتك شفيقه بدكم تدقوا لي وانا بدي غني، واللي ما بده يصفق ويغني يقوم يفرقنا بريحه طيبة. انا ماني جاي لعندك سعديه خانو، وانا ما عم بحكي معك فاطمة خانو. صلوا على النبي يا جماعة، شو بدكم تخانوا بقلب العرس؟ شو صار لك سعديه وحدي الله؟ يلا غنوا غنوا يا صبايا، دقي لنا ست وهيبة. ايه يلا بلشي من عندك سعديه. ومشوب بدي بطيخه، يا يمو بدي بطيخه، يا يابو بدي بطيخه، ما عجبه بدي بطيخه، ويفلق راسه بطيخه، العروس بدها بطيخه، العريس بده بطيخه، وعنا وحده بطيخه. يلي بنار الهجر كوي. فتشكم قاسي. أوه هبة يا واحد، أوه شفيقة يا اثنين، أوه هدية حبيبتنا، أوه محروس يا أبو أحمد من العين. البنت يتيمة ووحدانية وما لها غير رب العالمين بعدك يا أبو أحمد. لازم تحطها بعيونك من جوا. لا توصي حريص يا أبو حاتم. وسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام قال أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، والمسكينة عاشت يتيمة يا أبو أحمد. هذا الرضا من الله اللي بعت لي حرمتي الثالثة مرضية الوالدين. مشان هيك انت لازم تفرد ايدك ابو احمد، فهمت علي؟ طريني ايدك شوي، مخلوقة عايشة على القلة كل عمرها مع امها. ولو انه صعب علي كثير اني طري ايدي، بس راح احاول اعمل جهدي. يعني رضيان عني ان شاء الله ابن عمي؟ الله يرضى عليك من عالي سمايا هدية. ابن عمي؟ لكن ليش وقت حكوا لك عني قلت لهم اني عنست؟ ولك ماني عرفان انه الدهن بالعتاقي، بكفي حديثك وفهمك وخفة دمك ورقصاتك. قومي قومي رصيدي رقصة قضامة. يا قضامة مغبرة ويا قضامة ناعمة، لما جوزي غبرها أنا كنت نايمة. لك سبحان اللي كملك. قومي رقصي لي اياها وتمايلي بقدك المياس. قومي قومي يا عيوني. ما برقص ما برقص يا دادا ما برقص إلا بحلق الماس. هلا خلينا بالقضامة المغبرة، مو ناقصنا حط مصاري حق ذهب والماس، خلينا بالقضامة يرحم امك وابوكي. خايفة يسمعونا ضرايري ابن عمي. لك خليهم يسمعوا ويعرفوا اني تجوزت البنت اللي بحلم فيها. عن جد عم تحكي ولا عم تقلي هيك لانه لساني عروس جديدة؟ لا وحياتك يا هدية، أنا من أول ما شفتك قلت هي البنت اللي بدي إياها واللي عم أدور عليها. شوفي عيني، أنا رجال تعيب، بحب لما أرجع على البيت شوف مرتي مستتة ومغندرة ومشقرقة وش صبوح، وتستقبلني بنكتة بنهفة بسيرة حلوة تفرفح لي قلبي. أنا عتبانة عليك ابن عمي. ليش يا روح ابن عمك؟ أنت قلت إنك شفت البسط معي، لكن ليش جبت الأول بختك وهيبة صبحية العرس حلق ألماس، وللثانية شفيقة جبت لها مبرومتين ذهب؟ ولك جبت لك صباحية العرس حرف ما شاء الله، أكله حرف قد عين الديك. ليش في أحلى وأغلى من اسم الله يا هدية؟ بعدي اسمه أنا، هو ما في أغلى منه، بس أنا جعبالي كردان ذهب مثل كردان درتي وهيبة. ايه على عيني، بكره بخلصها اياها وبجيب لك اياها تكرمي. لا اوعى تقبرني، الله لا يحلي مال غيرنا بعيوننا، بكره بتحقد علي وبتكرهني. لا ما بدي اياه. ولك الله محيي اصلك، اصيله، هذا الجواب اللي كنت حابب اسمعه منك، بس وحياة عينك لا اشتري لك احلى كردان واتقل عيار. ابن عمي بدي اسالك سؤال وخجلانه منك. اسالي عيني اسالي، بين المرأة وجوزها ما في مستحى. انا ملاحظه من زقك وجيبك على البيت انه مانك بخيل مثل ما كانوا مخوفيني منك ومثل ما كانوا الناس عم يحكوا عنك. يلي بيبخل على اهل بيته ويجوع مرته واولاده بيكون ما في براسه نخوه، ما في ناموس. وانا والحمد لله مالي بخلال على بيتي، وانت قلتيها من تمك. بس انا بتظاهر بالبخل قدام الناس، اول باشتان مشان الحسد، ثاني باشتان لحتى ما يطمعوا الناس فيي مثل مطمعانين بالمعلم عمر وغيره وغيره. على قولة يا معلم عمر بدنا سيران، يا معلم عمر بدنا بقلاوة، يا معلم عمر بدنا أبوات. هذا ما عدا اللي بيجي لعندهم منه بيبكي وبيصوح وبينوح وعم يطلب مساعدته، هيك لحتى صفي ما بحيلته شيء وباع أكثر مال كاناته، كله مشان شو؟ مشان البهورة والمنفخة، ومشان يقولوا عنه خير وكريم. ايه والله معك حق، بقى يقولوا عني ميت بخيل أحسن ما صفي على الحديدة مشان البهورة والمنفخة. عن إذنك تقبرني لشوف مين. بس ما نكون عكرنا صفوك وصفوة مهجة الروح أبو أحمد الغالي. قلنا لحالنا العصافير بيكونوا جاعوا لنعمل لهم لقمة أكل ليسندوا فيها خاصرتهم. لا أيوه، البيت بيتكم والمطرح مطرحكم. شرفوا شرفوا، فوتوا تفضلوا. يعني لإمتى بدك تضل تقلان علينا وما عم تحكي مع حدا ومحارب أهل البيت؟ وإذا يعني ضرتي وهبة جابت لك بنت بتقبرني، هي الشغلة مو بإيدها، هذا كله شغل الله. إيه والله مالك حليان إلا وأنت مبتسم ومبتهج وفرحان. أوها أبو أحمد لا تعبس، أوها انبازك قوموا البيس. لك اسكتي اسكتي، استرينا الله يستر عليكي، مو وقت الزلغيط هلا. ما رح اسكت حتى تفرد وشك وتزهزه. هدية برمي عليك اليمين، ها لا تزلغطي، بكفيني هالمصيبة اللي اجتني. يوه الله يبعد عنا المصايب يا حق. يا الله بعدي اسمه بعت لك بنت مثل فلقة القمر، بتقول عنا مصيبة. يوه بزمتي بزمتي تمنيت افتح قلبي وحطها فيه على قد ما لها حلوة، بعدين تقبرني هي هدية من عند الله عز وجل. ايه شبع قلبي من الهدايا، بعدين مثل ما بيقولوا هم البنات للممات، ونخلينا من العار ما بنخلى من العد بالديار. دخيلك. ايه احلى من البنات ما في، وقلبهم على اهلهم اكثر من الصبيان. وبعدين تقبرني انت صاحب دين وبتخاف من الله، وهذا اللي الله بعث لنا اياه، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. قوم قوم تقبرني فوت على ضرتي. ايه والله ما انقطعت لها دمعة من يوم ما عرفت انها ولدت وجابت لك البنت. هدية قلت لك تركيني بحالي، ها روحي واصلة لمناخيري، بعدين مالي طايق اشوف وهيبة ولا لي طايق اشوف البنت اللي جابتها. بزمتي بزمتي ما رح اتركك حتى تفوت معي تجبر خاطرها بكلمتين حلوين، وحتى لو لا سمح الله بدك تطلقني. يوه شرفي. مساء الخير وهيبة، ابن عمي جاي يبارك لك. ايدك ابن عمي. الله يرضى عليك يا وهيبة. الا مبروك ابن عمي. ايه فهمت. مبارك ما جاك يا وهيبة. الله يبارك فيك ابن عمي. بس وشي اسود لاني ما جبت لك صبي. شو بدي اساوي؟ هذا عطى رب العالمين بعد اسمه. بسيطة، كل شيء بيبعته الله منيح. شوف شوف ابن عمي ما احلاها، ان شاء الله بتربى بعزك ودلالك يا حق. شوف خدها شوفها منيح، مسيك حيصير عمرها قريب الشهر لساتك ما شفتها. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يقدرني على مكافاتك يا اختي يا هدية. لا يا وهيبة نحن اخوات. ابن عمي انا دور ليلتي بدي اعطيه لاختي هدية لبين ما اصحى وصحصح. وشو هالكرم بقى؟ بس مو بكره لما ترجعي تصحصحي تطالبيني بالليله تبعك ها؟